نكوني مرة أي مزورر العسلامة نون مرحبا يسوان سبيار تي في أكين أسنين يا زول ديمقراط ترجع دفع مزورر نكوني يا ساقي ونو انت درتي مزورر سيسم انت درتي مزورر أتمني تسال ويدورو أساقي أما كنت زرا من بداية العوام صار نعاط نخدم ستاوي لنا انت درتي مزورر سليجان انت درتي مزورر السادة قاير كل يوم دا شو ديفكا إوا كنتي لي وانا انت دا تواخذ من سيسم انت درتي مزورر أو كذي مزورر يديف كان نشتا ولا شادفون الجزائر وسعادي يديف كان يتلي وياكي سواق إبزورر يديف كان يدري ملاقي كل يوم دا شو ديفكا ونون زميرة لا استدريم تيفكا دي فاسليس أحد دحون نفس داتي بزورر وذ من ناخذ تدرين القبائل كذي لي زاكتيفيتي أمتي كذاكي إوا كنا نسحبي برعب تدرين لنا أدنى العدايا تدرين لنا أنو غلط جديتنا فلصريتنا كنا ما كنت داتي بزورر شفنا في تجمعات كل ذرو ما ديفكي ونقارو كل ذرو ما ديفكي ومن بعد نخدم تجمعات تدار تكيت الناس يزيد كل تجمعات تدار يدي سوفو انا مشارك الحوت الدار يدي سوفو لكل تمثال اما سكي لكل تمثال اما تساليك فرون منو مثل مفضول مثل طمان تدار نكونين نبغى نغال العوايدنا غاساس حبيبه نتودرين لنا الواقي ايد الجدودنا نكون يوم دينا تدار في مزورار ونفير صدر في مزورار الساعه مزروي ثم قران ذي الشهداء الساعه مزروي ثم قران قال منو اعتراضي ديال لاندي موت الجزائري تاكي الجيران ترى عرورنا نكوني توجور الذي تساعد شو راه ودينا اي مزورار يعطيكم صحه بيد نساو اللجان يدي يساولن ونسارا قارو ذي لجانكي اللجان يدي روحن الخدمين في النيف التدار العنايه التدار يون دينا غوري اللي قارو فايض كوني ياكل قرايه كان لا تولا ذاك قرايه الكلي أن كل شرط ما نتدفنا أساقي نكمل يشغلنا العادي نكون ما كنت زراب لا عمر سعيه فريدي تدفي بزوره يحبس لي يكون يثور سلوفقي بزورها سني في بزورها أنسعدية بريد أذي يروح على ماذا الحمام يروا لي عردين لا يصبر كان الدنيا وي قاعد يستقل الزوار ديال قايله ناغن كيلي ساعه مرسوف بكر في كختي يتدفي بزوره راكم متفكير شو راه اشاني ماشي نكيني نتدفي بزوره الحسن عقاد يخدم في الناس اكيد لجدودنا الا نغنى مال الحمام نفكاتي دار ثورة واقلاق توجور دينيني نفكات سو ساعتين بالزرار اكلي ولا هو ما تبغى ما تخمم دوب هو وني لا او نفكات اقلاق ذاك يوني فياس واش تاكي نغالد سينيكس فرح مليح سينيكس فرح مليح مثلا الدراره ونعلي والعربيه علي والعربيه ثلاثه يعرفوا ربي يسعيو تتقام شويه تكوزي تتلاقي كان رورنا يوسا ديالنا دبيس نعلي والعربي النيف التدافي بزرار يميجوز ورقاز هذه هو تيغمر بخام هذه كسا كوزين تنيا كتر لا تسافري اسيدي في كتاب دافع اللي عندو بريد زيني صراحه حمد موسى اقرا دقاقي انك هذه هو تيسيهي لا ما دقاقي انك باش يعدو بريد نو غالر مثل عمر موسى انك تهد بتغمر بخام ولا لابوطون ما يجيني تدافي بزرار تيسي تسافري تنميرت ستبقات الدنو غالا ساقي عرض العربي وما ندعو واسدي ربي الشفاء دركاز العالي دركاز نتخانالات الدرتيس نسليت والهارش كاع كان غورس اللي شريك يروح نهار غورس هسا تاني يساد يوكلات الغلب اغديفك شويه حداقي بوكال الحضر لكم الزرار الدار ديالي داكي نكون نسميها نسميها كالكيون حاشي مايله هي سكان بدوس الدار العربي خاطر الدار العربي دركازنا الخير دركاز يحمل انت الدرتيس دركاز يبغى الخير انت الدرتيس هي وتتخم تاكي دي صحن سوره غير الدار العربي هذا غادي يفكا كلاكي ادعو ساسي الدار العربي تدعو ماكو كاع يسمي الخوارم يسمي العربي الخوان انت الدرتيس الزرار نكمل افريكاكي ولا شارع حبسن سوره مين بزاف كلاكي الدار الويا ان شاء الله هكا يسد العربي انا حبيبي تدارت تدرين النق انسى ندرت الهيبه تدارت النق وثاني سنوات سوره غير الدار العربي ادي عدي الدار العربي خاطر نتسا سيسالا نبدو وساقيه فريده راه تغسل دي تدارت خاطر ذي خامنا راه غادي تولا الدار العربي ذا خام وكي اثان الدار العربي غادي كواليس تنميرتي كالدار العربي السوسيلي دوسير لا شرا ديال الدار العربي ولا ديني غاينوني وش ايدي غير هو انا هنا ها تشخصك كدعوه خير الدار العربي شو رجوك وانت حال الشيخ لا نسالي ياكل شغال غادي يقدم الشيخ نكوني معليش نتسكك قدر تدافنا هذه دعوه الخير جلوبال انا حسيب غاشين انا سكنت نقدر نكل ان شاء الله وتنمير وانا ولي وارده واعطيكم صحه ولا نكمل تبقى شويه لا نرزع تنمير ما عجبك